فبالتالي أنني كنقترح أن مثلا حنا هذا الحوار اللي كنديرو مع الاسلاميين هو راه ماشي الدور ديالنا. كتسمعني اخي يولتريزو ولا يولترا ايزو ولا ما عرفتش نطق السمية ديالك، واش اولتريزو ولا على اي هاد. فحنا صافي راه حنا خصنا يدينا مع ال islamistes. فانا اللي كنقترح، انا صراحة اللي كنقترح وصراحة واستسمح انا الفكرة ديالي هو يعني لان المسالة راه مسالة عسكرية، فهمتيني؟ هاد الناس هادو راه داخلين معاك في حرب. انا شخصيا لو كان عندي pouvoir، لو كان عندي pouvoir، انا اللي خدام مع هاد الناس هو الكالاشنيكوف، هو انه تمشي تقحم عليهم البيوت ديالهم. فيما كاين شي ولد كلبه تقحم عليه البيت ديالو، فهمتيني؟ وتستحلل نساءه وشرفه وعرضه كما كاين. هذا هو الحل اللي كنقترح، انني نقتحموا عليهم البيوت ديالهم ونقتلوهم. التصفية الجسدية، هادو ما معاهمش حوار، لان اصلا هما ما كيامنوش بالحوار، فهمتيني؟ انا هاد الناس هادو اللي كنقترح للانظمه، يعني ما يسمى بالانظمه العربية اللي هي اصلا متحالف باش كيواجهوا بهم العلمانيين واليساريين، فهمتيني؟ فبالتالي هما كتستخدمهم الدولة، وكتستالي هاد الناس هادو. انا لو كان عندي pouvoir وكنت قائد دولة، فهمتيني، فين خرج لي شي اسلامي غادي نقتل. هادو اللي خدام معاهم هو الكلاشنيكوف، ما كانش حوار، يعني دير فيهم ال génocide، يعني ابادة جماعية. الكلاشنيكوف، لا الحوار ما كاينش. فيما يبان لك شي بولحيه شي اقتلو، ناقص واحد ناقص مشكل، ولو اضطررت لقتل 12 مليون نسمه ماشي مشكل. الكلاشنيكوف، خرج الجيش، فهمتيني، يكون معاك الجيش والدبابات والكلاشنيكوف و les mitrailleuses والقنابل وقنبل ديال امهم وصفهم دقه وحده، صافي سالينا.